Baby. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم نقتل جماعة سعدون قوطية، انا وجماعة سعد لفة. يلا حبايب، لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، نريد نوصل الى 1000 مشترك بأسرع وقت ممكن. خوش خوش. اليوم هسه جماعة سعدون قوطية نخليهم يوم ثريد اليوم. يلا امشي خل نشوف جماعة سعد لفة وينهم. جماعة سعد لفة، سعد لفة وينهم وينهم؟ شنو السالفة وينهم؟ هذولا. تعال تعال ولك تعال، وين رحت؟ معاند هذا ما يدري يروح. تعال تعال بلا زحمة عليك، جيب سيارة. ماكو شي. لك هسه نروح نلقيهم هنا. هسه رايحين وينهم وينهم؟ هاي شنو هاي طيارة طلعت لي، يعني ذولا وين راحوا؟ شوف وينهم، شنو السالفة، وين راحوا ذولا؟ خافوا بغير طريق راحوا. خل نشوف. ماكو هنا. شو يلا امشي جواسيم، ابن جواسيم، شد لها جواسيم، شد لها. بس وين جماعة سعد لفة؟ جماعة سعد لفة ولا بعد ما بيهم، وينهم؟ عمي يوم فلشت الدنيا كلها فلشت، شو السالفة؟ شوف هنا ماكو. شلونك شطينة؟ هلا بيك، هلا هلا، جيناكم. تعال. لا شو ما اسوي وياكم، يلا تعال. هلا بيك حبيبي، ايش صار وياك اني؟ هسه انت هم انا جاي. يلا صعدوا، يلا وكم، يا صعدوا صعدوا، يلا يلا ولك صعد. يومك اكلك شوية سم نروح اليوم. اليوم نقتل جماعة سعدون قوطية، منا نقتلهم. شو تقولون؟ هاي هسه نقتلهم منا منا. شو تقولون؟ يلا امشي، يلا وخروا وخروا. اليوم نقتلهم. تلاقي جواسم اذا نقتلهم شو يصير بيهم يعني؟ شو يصير بيهم؟ نحرر المنطقة غير من عندهم، ماخذيها خلاص لهم ذولا. يعني خليهم خليهم، ليش يعني خليهم؟ ماكو خليهم بعد ولا الشرطة بجي ما دعمناهم. بخروا بقى، وصلنا لهم ساعدون القطية، عيدكم منا تقتلهم. صار صار جويسم صار عيوني، صدق كذيب من عيوني، صدق كذيب. يلا امشوا، يلا وخري دعمت كان وخري، لزقي ومو لزقي يا ابويا، دعمت السيارة. جواسم هذولاك جواسم، روح يلا كتلوهم والنار. ايه ذولا ذولا، يلا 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 امشوا كتلوهم. يساعدون قوطية اليوم، نحن والديكم نصل المنطقة مالتنا. يلا حيل حيل، وينكم حيل جماعة صعدوا قطيع حيل. ايوكم هاي هذول، ايه حيل حيل حيل، ولك بالنهار. تعال وين رايحين؟ وين وين رايحين وين؟ روح ذاك بسرعة، تعال شو يسوي بسرعة، شريت وينه وينه ذاك ذاك، اضربه اضربه، وقاعد اضرب بويا. تعال اخ بويا، يلا اضربوه اضربوه بالنار. ذولاك ولكم ذولاك، وسيم على والديك. تعال قتلوهم حيل حيل بالنار. جماعة ساعدون القطيع، نزلوهم نزلوهم بالنار، قتلوهم ولكم، نزلوهم ضربوهم. يمه تعال تعال. اخ حبوبه، اخ امه، اخ حيل حيل لكم حيل. عشتيكم. يلا صعدوا بالسيارة، صعدوا صعدوا. لك جواسي مصعد، لك صعدوا. يجوز عندكم قطية، صعد اخويا صعد. وكم عم طول مشايخ نصعد. امشي امشي. حيل حيل وكذول، حيل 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 فكم حيل. جماعة ساعدون قطية ثانية تعيدون. ايش بك خويا؟ وش ام حبوبة؟ كم حيل حيل من عليه. اخ ام حبوبة، اخ ابويا مستمراتي بهذا. وكم يصعد، نزلوا له، يلا صعدوا له. ولكم ذولا، ولكم ذولا نزلوهم. لك انزل، لك انزل. قاعد طيار حظ، نزلوا. كتله كتله. لك جواسم حتى ضرب ما تعرف ضرب، وضرب عديل هسه، ضرب عديل هسه. كتله بي عشتيتكم. يلا امشي امشي، صعدوا بالساعة، صعدوا صعدوا، صعد صعد. ابويا راح اموت، صعد. اخ حبوبة نزلي. لك صعد، ايش فيك فاهي؟ ذولا وكم ذولا. اخ يما حبوبة، اخ اخ لا. وكم حيل حيل دبالكم. لك السيارة راح تحترق جويسيم. يا شوفني نعم لوالدك جويسيم، شنو هالسياقة التعبانة؟ ولك ذولاك ورانا. ولك قاعد تعلم بالسياقة انت؟ تعلمني؟ لا ما علمك ما علمك. حيل جماعة ساعدون القوطية حيل. جويسيم صلحها. تدللون هسه صلحكم اياها. ويا احترقت راح نموت. لكم حيل حيل كتلوهم. اخ يما حبوبة. يلا امشوا امشوا. ولكم ذولا، ولكم ذولا نزلونهم من الا بشدة لا طحين. تعالوا لكم جماعة ساعدون وينكم؟ انا لواديكم هسه نحرر منطقة. تعال هل اضرب اضرب. هلا هلا شردوا. احترقت السيارة ما ساعدون قطية. شردوا. وين ذولا؟ اخ حبوبة، اخ متيت. ويا ما قتله؟ ليش قتلت لك؟ اخ امه، اخ حبوبة متيت. لك هم قتله؟ على والدي اللي قتله. صعدوا يا صعدوا. جواسم قاعد اضرب بالسيارة. جواسم سويت انت؟ خربتها جواسم. بويا بلشر التوير. لك ما عندهم شي بعد. اخ لك جواسم تفجت السيارة مع ماك. والله جواسم عمو واهبي لو من الا طحين الا طحين. اخ حبوبة جواسم وراك، جواسم وراك. حيل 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 يا جماعة ساعدون. حيل حيل حيل. اخ حبوبة، اخ جواسم نعم جواسم الجربة. اخ حبوبة وقخ ثار معذوم لو جماعة ساعدون. اخ حبوبة، اخ مك ما يموت. اخ اخ مك موت موت. ام حبوبة موت. هم دخلت الشرطة يعني قاعد ناخذ ثار مع صاحبنا، ما يصير شيء ترى.